بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحبه الكروشيه. معاكم سلوى الفحام. بيسعدني ويشرفني دايما متابعتكم ليا على القناه، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. تقدري طبعا تشتركي في القناه، وده شيء يسعدني جدا بانك تدوسي على كلمه سبسكرايب او اشتراك اللي موجوده باللون الاحمر تحت الفيديو. كمان هيظهر عندك علامه للجرس، اضغطي عليها واختاري الكل عشان دايما يوصلك اشعار بكل فيديو جديد انا بعمله على القناه. النهارده ان شاء الله هننفذ مع بعض اللكلوك ده. الحقيقه متعودين مع بعض مع بدايه كل شتاء، وربنا ان شاء الله يديم علينا العاده ديت ويدينا الصحه والعمر دايما ان شاء الله. بنبدا بحاجات بسيطه كده مع بعض، ودايما بشتغل معاكم في بدايه كل شتاء لكلوك جديد. اتمنى ان شاء الله اللكلوك ده يكون شكله يعجبكم ويفيدكم باذن الله. انا هشتغل ان شاء الله النهارده بخيط هيمالايا افري داي بيبي لوكس. تمام. وهشتغل بابره رقم 3. طبعا ممكن تشتغلي بإبرة رقم 3 أو 3 ونص أو 4 كمان. بس عايزة أقول لك يعني بعض الملاحظات أنا هقولها لك في نهاية الفيديو، بس أهمها إن أنت تستخدمي إبرة تكون مقاسها أصغر شوية من الإبرة اللي أنت متعودة تشتغلي بيها مع نوعية الخيط اللي أنت هتشتغلي بيه. تمام، عشان بس اللكلوك يطلع متماسك وظريف بالشكل ده. شايفة إزاي؟ طيب. بالنسبه للسن اللي انا اشتغلت له اللكلوك ده يلبس من شهور لغايه سنه او سنوي كمان، او سنه ونص كمان، لان الحقيقه الغرزه هنا عمود امامي عمود خلفي، وهي غرزه بتبقى مطاطه قوي. يعني هتلاقيها بتلبس يعني لغايه سنه او سنه ونص. تمام. طيب. لو عايزه مقاس اكبر من كده، ان شاء الله باذن الله فيديو جديد هقول لك ازاي تعملي الموديل ده لاي مقاس انت عايزاه لسن اكبر، وعشان خاطر هنا التناقص هيبقى مختلف. ولكن للسن دوت اشتغلي معايا بالطريقه اللي انا هشرحها لك النهارده، هيطلع مظبوط وجميل باذن الله. طبعا الموديل ده ممكن يبقى بناتي وولادي، حسب اللون اللي انت هتختاريه وحسب طريقه التزيين. هنا انا زينت بفستونات، وطبعا هشرحها لك ان شاء الله واحنا اثناء الفيديو بالشكل ده، فعشان كده هو يمشي بناتي اكتر. شايفه ازاي؟ طيب. ولكن هنا مثلا انا زينت هنا بغرزه الحشو العكسيه، فممكن يمشي ولادي كمان، هيبقى ظريف جدا. وطبعا لو اللون كمان مختلف هيبقى ولادي جميل جدا. عشان كده هو يمشي بناتي وولادي. اتمنى من ربنا ان شاء الله الفيديو النهارده يعجبكم واللكلو كمان يعجبكم، ونبدا ونشرح على طول. وكل سنه وانتم طيبين. بسم الله. في الاول هنبدا ونعمل قاعده اللكلوك، هنشوف هنبداها ازاي. اول حاجه هعمل عقده بدايه بالشكل ده كده، وهشتغل 12 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سلسلة. لو قسنا السلاسل دول بالمزورة كده هنلاقيهم طولهم حوالي 5 سنتي. تمام، 5 سنتي. يبقى احنا بدأنا بسلسلة طولها 5 سنتي. طيب. هبتدي بعد كده ارتفع 2 سلسلة، ارتفاع فقط 1 2، مجرد ارتفاع. وهبدأ أول عمود في السلسلة رقم 3 دي. تمام، يبقى احنا اتفقنا 2 سلسلة، وهبدأ شغل من السلسلة رقم 12 اللي هي آخر سلسلة في ال 12 سلسلة. هبدأ وأعمل أول عمود، وال2 سلسلة دول مجرد ارتفاع فقط. هبدأ هنا كده وأعمل عمود، يبقى ده كده أول عمود معايا. تمام. وهشتغل كمان 10 عمود، يعني في الإجمالي هيبقوا 11 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يبقى احنا كده اشتغلنا 11 عمود. ارتفعنا 2 سلسلة زي ما قلت لك مجرد ارتفاع بس، واشتغلنا 11 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام. طيب. اخر سلسلة ديت هشتغل جواها 6 أعمدة في نفس السلسلة. 6 عمود. 1 2 3
4 5 6 عمود في نفس السلسلة الأخيرة ديت، وهاخد خيط البداية معايا تحت الشغل كده عشان أثبته، وأبدأ أشتغل 10 عمود قدام ال10 أعمدة دول. آخر عمود ده هقولك هنشتغل قدامه إيه، ولكن ال10 دول هنشتغل فوق قدام كل عمود عمود. تمام، وهاخد خيط البداية معايا كده تحت الشغل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلت 10 أعمدة قدام ال10 عمود اللي في الناحية التانية. تمام، خيط البداية اتثبت كويس قوي معايا تحت الشغل، هقص الزيادة. تمام، طيب اخر عمود ده اللي احنا كنا شغالينه في الغرزة الأولى اللي هي ديت، هشتغل كمان في نفس الغرزة 5 أعمدة عشان يبقى عندي هنا 6 أعمدة زي الجهة التانية. تمام، فهبدأ هنا وأشتغل 5 عمود. 1 2 3 4 5. تمام، هقفل بغرزة منزلقة في أول عمود. أول عمود أهو اللي أنا كنت شغالاه أهو، هاجي هنا كده وأسحب الخيط منه كمان من اللفة اللي على الإبرة، وكده خلص معايا السطر الأول. زي ما قلت لك السطر الأول عبارة عن إيه؟ اتفقنا 2 سلسلة واشتغلنا 11 عمود. جينا هنا في السلسلة الأخيرة اشتغلنا 6 أعمدة مع بعض، وبعدين اشتغلنا هنا 10 عمود، وقدام العمود رقم 11 ده اشتغلنا 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، عشان يبقى عندي هنا 6 عمود زي الجهة التانية بالظبط. وده كده شكل السطر الأول. تمام، طيب السطر التاني خلي بالك معايا، انا بشتغل معاكي واحده واحده عشان القاعده دي الحقيقه يعني كتير بيتلخبط فيها، فانا حابه اشرحها لك بشويش عشان تشتغلي معايا خطوه خطوه وان شاء الله هتظبط معاكي. السطر رقم 2 هرتفع سلسله وهبدا اعمل 5 غرز حشو، وهبدا من نفس الغرزه اللي قفلت فيها دي. 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5. 5 غرز حشو، وبعدين هشتغل غرزة نص عمود. بلف الخيط على الإبرة كده وأسحب الخيط، هيبقى عندي 3 لفات على الإبرة، هلف الخيط وأطلعه من ال3 لفات دي كده غرزة نص عمود. تمام، وبعدين هشتغل 5 أعمدة، 5 عمود متتالية. 1 2 3 4 5. تمام، وصلنا هنا لل6 عمود اللي موجودين مع بعض في نفس ايه الغرزة اهم. فوق كل عمود من ال6 دول هشتغل 2 عمود، فوق كل عمود هشتغل 2 عمود. ادي اول عمود اهو هشتغل جواه او فوقيه 2 عمود. 1 2. العمود رقم 2 هشتغل 2 عمود. 1 العمود رقم 3 هشتغل 2 عمود. 1 2. العمود رقم 4 هشتغل 2 عمود. 1 2. العمود رقم 5 هشتغل 2 عمود. 1 2. العمود رقم 6 هشتغل 2 عمود. 1 2. شايفه ازاي؟ بالشكل ده. تمام، وبعدين هبدأ اشتغل اللي اشتغلته الجهة التانية بس ايه بالعكس، يعني هبدأ دلوقتي واشتغل 5 عمود، 5 أعمدة جنب بعض.
1 2 3 4 5. 5 أعمدة. تمام. وبعدين هشتغل غرزة نص عمود، بلف الخيط واطلعه من الثلاث لفات كده مرة واحدة. وبعدين هشتغل 5 غرز حشو، هشتغل 5 غرز حشو. 1 2 3 4 5. وبعدين هيبقى عندي كام غرزة؟ تعالوا نشوف كده. 1 2 3 4. 4 غرز. 1 2 3 4. الأخيرة دي غرزة منزلقة اللي أنا قفلت من خلالها السطر اللي فات. تمام. كل غرزة من الأربعة اللي باقيين دول هشتغل جواها 2 غرزة حشو. أدي أول غرزة أهي، بعمل 2 حشو. 1 2. الغرزة رقم 2 بعمل 2 حشو. 1 2. الغرزة رقم 3 بعمل 2 حشو. 1 2. الغرزة رقم 4 بعمل 2 حشو. 1 2. خلي بالك دي الغرزة المنزلقة عشان ما تتلخبطيش في العدد. تمام. بعد كده هقفل بغرزة منزلقة في أول غرزة حشو أنا كنت عاملاها أهي. أول غرزة حشو أهي، بسحب الخيط من هنا كده وكمان من اللفة على الإبرة، وكده خلص معايا السطر رقم 2 بالشكل ده. شايفة ازاي؟ طيب السطر رقم 3 انا ماشيه معاكي سطر سطر اهو، غرزه غرزه، علشان خاطر ان شاء الله تنفذيها وتطلع جميله جدا معاكي القاعده باذن الله. السطر رقم 3 هعمل ايه؟ هرتفع 2 سلسله، مجرد ارتفاع فقط، يعني مش بحسبها عمود ولا حاجه. وبعدين هبتدي اشتغل 13 عمود، وهبدا احاول بس اوضح لك الصوره. 13 عمود، وهبدا من نفس الغرزه اللي انا قفلت فيها دي. تمام. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 غرزة عمود. تمام. طيب بعد كده ال8 أعمدة اللي جاية دول 1 2 3 4 5 6 7 8. ال8 أعمدة اللي جاية دول هشتغل فوق كل عمود 2 عمود، هشتغل فوق كل عمود 2 عمود 8 مرات. 1 2 3 4 5 6 7 8. فوق كل عمود 2 عمود. تمام بالشكل ده كده. وبعدين هبدأ اشتغل 13 عمود جنب بعض. 13 عمود فوق كل عمود عمود 13 مرة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. كده اشتغلنا 13 عمود فوق ال 13 غرزة اللي قدامنا دول. تمام. طيب هيبقى عندي كام غرزة؟ تعالوا نشوف كده مع بعض. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 غرز. خلي بالك برضو دي غرزة منزلقة بتاعت السطر اللي فات، ما تحسبيهاش معاكي غرزة. تمام. طيب كل غرزة من ال8 غرز اللي باقيين دول، كل غرزة من ال8 اللي باقيين دول هشتغل فوقيها 2 عمود. تمام. تمام كده. وبعدين هقفل السطر ده ازاي؟ هقفل السطر ده بغرزة منزلقة في اول عمود انا كنت اشتغلته اهو. اول عمود اهو، بسحب الخيط كده من هنا من العمود دوت، وكمان من اللفة اللي على الابره. وبعدين هعمل سلسلة تثبيت بس للشغل كده، واقص الخيط، لان انا كده خلصت القاعدة بتاعتي. ومحتاجة طبعا هغير اللون، هشتغل بلون تاني. لو بتشتغلي بنفس اللون طبعا مش هتقصي الخيط ولا حاجة، وهتكملي زي ما هنكمل مع بعض. طيب نشوف بقى القاعدة كده.
شايفين شكلها جميل ازاي بالشكل ده. تمام. طيب لو قسنا برضو الابعاد بتاعه القاعده اللي احنا اشتغلناها عشان نشوف الابعاد بتاعتها قد ايه. هنا الطول حوالي 10.5 سنتي. تمام. والعرض هنا من اكبر مقاس 5.5، 10.5 و5.5. عشان كده احنا بدأنا السلسله بتاعه الشغل بتاعنا، عشان كده بدأنا سلسله الشغل بتاعنا بسلاسل طولها 5 سنتي. ليه جبتها 5 سنتي؟ عشان انا الطول اللي انا عاوزاه 10.5 والعرض اللي انا عايزاه 5.5، يعني الفرق بينهم 5 سنتي. فبالتالي ببدأ سلسلة البداية ب5 سنتي. تمام. وبالتالي في النهاية اما اشتغل الثلاث سطور بتوعي زي ما قلت لك، شايفة ازاي طلعت معانا اهي 10 سنتي، 10.5 اهي تقريبا. وهنا زي ما وضحت لك 5.5. كده المقاس ان شاء الله هيطلع معاكي مظبوط وزي الفل. تمام. طيب هجيب بقى اللون التاني اللي هنكمل اللكلوك بتاعنا من خلاله ونرجع نكمل ان شاء الله. هبدأ هنا، انا عندي هنا العمود اهو اللي انا نهيته او اول عمود معايا، وهنا سلاسل الارتفاع الاتنين سلسله دول. طبعا دول ما بعتبرهمش عمود عشان ما تتلخبطيش في وانت شغاله. فانا عايزه اشتغل السطر اللي جاي ده، السطر الاول من الجوانب بتاعه اللكلوك هشتغلها كلها غرز عواميد خلفيه، غرز عواميد خلفيه. فباجي هنا كده، شايفه ازاي ادخل الابره هنا وهاخد سلاسل الارتفاع واول عمود معايا، عشان سلاسل الارتفاع ديت مش بحسبها عمود. واجي هنا كده. تمام. بعدين ابتدي اسحب الخيط بتاعي عشان بس ابدا بشغلي بايه، بعواميد خلفيه. همسك الطرف الصغير ده كده من الخيط، وكمان الطرف ده عشان انا هظبطه بعد ما اشتغل ان شاء الله. تمام. طيب هبتدي اشتغل ايه بقى. هرتفع 3 سلسله، 1 2 3، وده كده يعتبر معايا اول عمود خلفي. عشان اظبط شغلي اول باول انا ممكن الضم الخيط البدايه بتاعت اللون الاوف وايت مع خيط النهايه بتاعت اللون الروز بالشكل ده كده، وبعدين بإبرة التنظيف هدخلهم ايه بين الغرز في نهايه الشغل ان شاء الله. يبقى احنا كده بدأنا اهو وعملنا يعتبر كده اول عمود خلفي. تمام. كل عمود هشتغل فوقيه عمود خلفي. ازاي بقى؟ بلف الخيط كده على الابره، وشايفه ازاي بدخل هنا كده هخلي العمود خلف الابره بالشكل ده كده، وبعدين هسحب الخيط. هيبقى عندي 3 لفات على الابره، الف الخيط واطلعه من اول لفتين، الف الخيط واطلعه من تاني لفتين. تاني بلف الخيط على الابره كده وادخل الابره بالشكل ده بحيث يكون العمود اللي انا شغاله عليه يكون خلف الابره، واسحب الخيط كده. هيبقى عندي 3 لفات على الابره، الف الخيط واطلعه من اول لفتين، الف الخيط واطلعه من تاني لفتين، وهكذا. فوق كل عمود هشتغل عمود خلفي. تاني نشتغله مع بعض. بلف الخيط كده على الابره هنا، هخلي العمود خلف الابره كده، وبعدين اسحب الخيط. هيبقى عندي 3 لفات على الابره، هلف الخيط واطلعه من اول لفتين، الف الخيط واطلعه من تاني لفتين. العمود اللي بعديها على طول. كل عمود هشتغل فوقيه عمود خلفي بالشكل ده كده. تمام. هكمل بدون اي زيادات، بدون اي زيادات، ونرجع نقفل السطر ده سوا ان شاء الله. وكده خلص السطر الاول من جوانب اللكلوك بالشكل ده، كله عواميد خلفيه. فوق كل عمود اشتغلنا عمود خلفي بالشكل ده كده، شايفه ازاي؟ طيب هنقفل السطر ده ازاي؟ هقفل بغرزه منزلقه في اول 3 سلاسل اللي اتفقنا بيهم واعتبرناهم عمود خلفي. 1 2 1 2 3. هنا كده اسحب الخيط من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره. تمام. طيب السطر رقم 2 من جوانب اللكلوك هبتدي اشتغل فوق كل عمود، دي كلها عواميد خلفيه. عمود هشتغل عمود امامي عمود خلفي، عمود امامي عمود خلفي. تعالي نشتغل مع بعض كده. اول عمود ده او هعتبره عمود امامي، فهرتفع ازاي للعمود الامامي؟ باجي كده اخلي ال3 سلاسل دول اللي انا بعتبرها عمود اخليها قدام الابره كده، واسحب الخيط من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره كده، وبعدين ابتدي بقى ارتفع 3 سلسله. 1 2 3 كده انا ارتفعت للعمود الامامي، كأن ده كده عمود امامي. اللي بعديها هشتغل عمود خلفي. خلاص احنا عرفنا ازاي بنخلي العمود خلف الابره. وبسحب الخيط كده، يبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين. اللي دول العمود اللي جاي هشتغله عمود امامي، يعني العمود هيبقى قدام الابره.
واسحب الخيط كده واكمل العمود بتاعي بالشكل ده. وبعدين عمود خلفي، العمود خلف الابره، واسحب الخيط كده والف واطلع من لفتين، الف واطلع من لفتين، وهكذا السطر كله هشتغله بالشكل ده. عمود امامي وعمود خلفي برضه بدون اي زيادات. عمود امامي واللي بعديه عمود خلفي، ونرجع مع بعض ان شاء الله نقفل السطر ده سوا. تمام بالشكل ده كده. تمام. طيب هقفل السطر التاني من الجوانب اللكلوك ازاي؟ برضه بنفس الطريقه اللي قفلت بيها السطر اللي قبليه. انا انتهى الشغل عندي هنا بعمود خلفي، لان انا كنت بادئه بعمود امامي، الشغل هنا انتهى بعمود خلفي. تمام. هقفل بغرزه منزلقه في السلسله رقم 3، 1 2 3 هنا، اسحب الخيط كده ومن هنا كمان. يبقى احنا كده قفلنا السطر بتاعنا، والشكل بقى كده. احنا بادئين بعمود امامي، هنا اخر عمود انا كنت شغاله عمود خلفي، فكده في تناسق في الشغل ومظبوط. تمام. طيب السطر رقم 3 هشتغل بنفس طريقة السطر رقم 2، عمود أمامي فوق العمود الأمامي، عمود خلفي فوق العمود الخلفي. تعالي نبدأ كده. دايما ده بيبقى عمود أمامي، فببدأ أرتفع للعمود الأمامي بالشكل ده، بخلي سلاسل الارتفاع كده قدام الإبرة، أسحب الخيط من هنا وكمان من اللفة دي كده، وبعدين أبتدي أرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، عشان دايما سلاسل الارتفاع يبقى شكلها زي العمود الأمامي بالظبط. شايفة ازاي؟ تمام. طيب العمود اللي جاي ده عمود خلفي، هشتغل فوقيه عمود خلفي، وبعدين هنا عمود امامي هشتغل فوقيه عمود امامي، اللي بعديه عمود خلفي هشتغل فوقيه عمود خلفي، عمود امامي هشتغل فوقيه عمود امامي، وهكذا السطر كله هشتغل فوق كل عمود خلفي عمود خلفي، فوق كل عمود امامي عمود امامي. تمام. هكمل ونرجع نقفل السطر ده سوا ان شاء الله. وده الشكل بعد السطر رقم 3. شايفين ازاي؟ وقفلت بنفس الطريقه طبعا بغرزه منزلقه في السلسله رقم 3 بالشكل ده كده. طيب انا بس محتاجه قبل ما اكمل شغل عشان ما نرتفعش قوي باللكلوك، يبقى صعب عليا انضف الخيوط ديت، هلضم كل خيط من ده في ابره القنفاه او ابره تكون واسعه شويه، ومن داخل الغرز كده احاول اخفي الخيط ده داخل الغرز كده بابره ايه؟ بابره القنفاه. تمام. تمام كده عشان الخيوط بتاعتي تبقى اول باول متظبطه. طيب انا محتاجه قبل ما اكمل شغل دلوقتي، لان انا عايزه دلوقتي ابدا اعمل تنقيص هنا، يعني انقص في العواميد عشان يبدا الوش بتاع اللكلوك ياخد الشكل ده. طيب انا محتاجه بس اعلم عواميد معينه. تعالوا نشوف ازاي. هنا خط المنتصف اهو في القاعده. تمام. فانا هحاول اتني كده اللكلوك كده بحيث يكون خط المنتصف بالظبط كده. شايفه ازاي؟ واحاول اعلم المنتصف بس يكون على عمود خلفي، يعني ان شاء الله تكون واضحه. ادي اهو الخط ده كده، ممكن يبقى ده المنتصف اهو عمود خلفي، احط العلامه دايما على عمود خلفي بالشكل ده. يبقى ده كده المنتصف اللكلوك. شايفه ازاي؟ يبقى انا كده علمت ايه؟ منتصف اللكلوك. طيب يبقى ده كده، بس زي ما قلت لك عند عمود خلفي. بعد كده هحتاج برضو اعلم حاجه كمان. اعد قبل العلامه دي 6 عمود امامي، 1 2 3 4 5، وادي رقم 6 اهو، وهحط هنا كده علامة. تمام. وهنا كمان هعد 6 عمود خلفي، 1 2 3 4 5 6، وبرضه هنحط هنا علامة. يبقى احنا كل اللي عملناه ايه؟ شفنا بالظبط منتصف اللكلوك فين من الامام، من هنا، وحطيت لي علامة عند عمود خلفي. عديت من قبليها 6 عمود امامي، 1 2 3 4 5، وعلمت السادس، ومن الناحية التانية كمان 1 2 3 4 5، وعلمت العمود السادس. تعالوا بقى نشتغل كده. ده يعتبر السطر رقم 4 من الجوانب باللكلوك. هرتفع للعمود الامامي عادي خالص اهو، 1 2 3، واشتغل لغايه ما اوصل للعمود الامامي ده. هشتغل فوق كل عمود امامي عمود امامي، فوق كل عمود خلفي عمود خلفي، لغايه ما اوصل للعلامه ديت. هرجع اقول لك هنعمل تناقص ازاي.
بالشكل ده كده. اخر حاجه اشتغلتها عمود خلفي اهو، لان انا معلمه حاطه العلامه عند عمود امامي. اول ما اوصل بقى للعمود الامامي اللي انا معلماه بشيل بقى العلامه بتاعتي كده، وابتدي اشتغل تناقص. هبدا اخد العمود الامامي ده واتجاهل العمود الخلفي ده واشتغل العمود الامامي ده. ازاي؟ بلف الخيط على الابره كده وابدا اشتغل عمود امامي عادي كده اهو، بس بلف الخيط واطلعه من اول لفتين بس، مش هكمل بقيه العمود الامامي. وبعدين الف الخيط على الابره، مش هشتغل العمود الخلفي ده، هشتغل العمود الامامي اللي بعديه بالشكل ده كده. الف الخيط على الابره واطلعه من اول لفتين بس، يبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من 3 لفات مره واحده. شايفه ازاي؟ يبقى 2 عمود امامي كانهم بقوا عمود واحد بس امامي. برضو مش هشتغل العمود الخلفي ده، العمود الامامي اللي بعد كده بشتغله، بلف الخيط واطلعه من اول لفتين بس. مش هشتغل العمود الخلفي ده، العمود الامامي اللي بعديه برضو بشتغل كده، الف الخيط واطلعه من اول لفتين بس. هلاقي 3 لفات على الابره، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات مره واحده، واكمل بنفس الطريقه. عمود خلفي اهو مش هشتغل فوقيه حاجه، اجي عند العمود الامامي اللي بعد كده اشتغله، بس ازاي؟ بلف الخيط واطلعه من اول لفتين بس، مش بكمل، واسيب العمود الخلفي ده واجي عند العمود الامامي اللي بعديه برضو الف الخيط واطلعه من اول لفتين بس. هيبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات. خلاص انا كده وصلت للمنتصف، هشيل العلامه خلاص مش محتاجاها، واكمل بنفس الطريقه. عمود خلفي مش هشتغل فوقيه حاجه، هاجي عند العمود الامامي اللي بعديه الف الخيط واطلعه من اول لفتين. عمود خلفي مش هشتغل فوقيه حاجه، العمود الامامي اللي بعديه الف الخيط واطلعه من اول لفتين، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات، وهكرر تاني. شايفه ازاي؟ اهو تقلقيش، هيبتدي يتقوس معاكي اللكلوك، ما تقلقيش خالص. هسيب برضو العمود الخلفي ده واجي عند العمود الامامي ده الف الخيط واطلعه من اول لفتين، واخر عمود امامي اللي انا كنت معلماه ممكن اشيل بقى العلامه عشان اعرف اشتغل. الف الخيط على الابره واجي هنا كده اسحب الخيط، هلف الخيط واطلعه من اول لفتين، هلاقي 3 لفات على الابره، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات. احنا كده عملنا اول تناقص للكلوك. شايفه ازاي؟ هتلاقي الشكل بقى كده عندك. ودلوقتي هكمل عادي بقى خالص، هلاقي اهو عمود خلفي هشتغل فوقيه عمود خلفي واكمل شغلي عادي بقى خلاص. عمود امامي هشتغل فوقيه عمود امامي، عمود خلفي هشتغل فوقيه عمود خلفي، وهكذا هكمل لغايه ما اوصل للبدايه بتاعه الشغل. شايفه ازاي؟ اكمل ونرجع برضه نقفل السطر ده سوا ان شاء الله. وده الشكل معانا تمام. طيب السطر رقم 1 2 3 4، السطر رقم 5 هنعمل تناقص تاني. خلي بالك معايا، احنا عندنا هنا كام دلوقتي كام تناقص عملناه؟ 1 2 3 4 5 6. هاجي هنا عند اول تناقص، شايفه هنا العمودين دول اللي احنا خدناهم مع بعض، هعمل تناقص في العمودين اللي قبلهم كمان، العمود الامامي ده والعمود الامامي ده. خلي بالك معايا وانا شغاله، هبتدي اشتغل عادي عمود امامي فوق امامي فوق الامامي وخلفي فوق الخلفي لغايه ما اوصل للعمودين دول اللي هم قدام قبل اول تناقص اعمله. واضح اول تناقص اهو، هعمل تناقص كمان في العمودين دول، ومن الناحيه التانيه كمان هنا اخر تناقص اهو هاخد برضو العمودين دول تناقص، بس هنشوف ازاي. وطبعا هنعمل ايه؟ تناقص في بقيه الاعمده برضو، هنشوف ازاي مع بعض. هرتفع للعمود الامامي 1 2 3، وابتدي اشتغل هنا فوق العمود الخلفي عمود خلفي، فوق العمود الامامي عمود امامي، فوق العمود الخلفي عمود خلفي، وكمان فوق العمود الامامي هنا عمود امامي، فوق العمود الخلفي عمود خلفي. وصلت هنا عمود امامي وعمود امامي اللي قبل اول تناقص اعمله. شايفه اول تناقص اهو واضح جدا اهم، عمودين مع بعض، فهنا عمود امامي وعمود امامي اللي قبليهم على طول هعمل فيهم تناقص. بلف الخيط على الابره كده واسحب الخيط، هلف الخيط واطلعه من اول لفتين بس كده، مش هشتغل العمود الخلفي ده. اجي عند العمود الامامي اللي بعديه برضه الف الخيط واطلعه من اول لفتين بس، وبعدين الف الخيط واطلعه من ال3 لفات مره واحده. هنا في عمود خلفي مش هشتغل فوقيه حاجه كمان، وهنا اول عمودين عملت فيهم تناقص، هعمل كمان كده تناقص فيهم هما واللي بعدهم. شايفه ازاي؟ اهو هاجي كده، شايفه ازاي؟ واسحب الخيط برضه واشتغل عمود امامي، بس اقفل اول لفتين بس اللي بعديهم كمان، واسحب الخيط
واعمل اسحب الخيط من الاول لفتين بس، هيبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من 3 لفات. خلي بالك الشكل هيبقى كده معاكي. هنا عمود امامي عملناه تناقص المره اللي فاتت، وهنا كمان يعني عمودين بقوا مع عمود وعمودين بقوا مع عمود، هعمل فيهم هما كمان تناقص هما الاثنين بالشكل ده كده. بس حاولي ايدك تكون مشدوده شويه عشان الشكل يكون ظريف. هنا بسحب الخيط، الف الخيط واطلعه من لفتين بس، وبعدين الف الخيط واطلعه من ال3 لفات، وهكذا. هنا كمان، هنا وهنا اهو، باجي كده واشتغل عمود امامي، الف الخيط واطلعه من اول لفتين بس، واللي بعديه كمان هنا اشتغل عمود امامي، هيبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من 3 لفات. هيقابلني هنا عمود خلفي مش هشتغل فوقيه حاجه، العمودين عمود امامي وعمود امامي هشتغل تناقص فيهم هما كمان بالشكل ده كده. وبعدين هيقابلني عمود خلفي، خلاص بقى هكمل شغل عادي، عمود خلفي فوق عمود خلفي، عمود امامي فوق عمود امامي، واكمل شغلي عادي، عمود خلفي فوق عمود خلفي، وهكذا. وهكمل شغلي عادي لغايه ما اوصل لبدايه الشغل. عايزه بس اوريكي بقى الشكل هيبقى عامل ازاي. شايفه ازاي الوش ايه ابتدى يتقوس خالص وقفل معايا مظبوط ازاي؟ تمام. طيب هكمل السطر ده لغايه ما اوصل لبدايه السطر ونقفله سوا ان شاء الله. وده الشكل بعد السطر رقم 5. وكده مش هعمل تناقص تاني، انا هكتفي بالتناقص ده كده. شايفه قد ايه شكله جميل؟ طيب السطر رقم 6 هشتغل ازاي؟ هشتغل عمود امامي عمود خلفي بدون بقى اي تناقص ولا حاجه. هرتفع للعمود الامامي بالشكل ده كده، 1 2 3. هيقابلني هنا عمود خلفي، هشتغل فوقيه عمود خلفي. هيقابلني هنا عمود امامي، هشتغل فوقيه عمود امامي. هنا عمود خلفي، هشتغل فوقيه عمود خلفي. تمام. عمود امامي هشتغل فوقيه عمود امامي. هنا عمود خلفي، هشتغل فوقيه عمود خلفي. وكل بقى التناقص ده هشتغل فوقيهم كلهم عواميد اماميه، لان هو تناقص بالعمود الامامي، فهشتغل فوقيه عمود امامي. بصي ازاي كده، عمود امامي، وهنا كمان عمود امامي، وهكذا. كل الغرز اللي انا عامله فيها تناقص دول هشتغلهم عواميد اماميه، عمود امامي عمود امامي عمود امامي، وبعد كده اكمل شغلي عادي، عمود امامي فوق العمود الامامي وعمود خلفي فوق العمود الخلفي. تمام. تمام كده. وده شكل الكلوك بتاعنا. تقدري تكتفي بالحجم ده يعني كده، ويبقى صغير كده، او تكمليه زي ما انا كملته ويبقى بوط، يبقى شكله جميل جدا جدا. فنشوف هنكمل ازاي. انا خلصت هنا خلاص وقفلت اهو بغرزه منزلقه. تمام. وزي ما انت شايفه سلاسل الارتفاع مديه نفس شكل العواميد الاماميه، فشكلها ظريف جدا. طيب هعمل ايه دلوقتي؟ انا عايزه اشتغل يعني 4 سطور عواميد بلفه عاديه جدا، ولكن عايزه اشتغلها يكون وجهها لجوه، بحيث لما اقلبها كده يبقى شكلها ظريف. يعني هعمل ايه دلوقتي؟ هرتفع 3 سلسله، 1 2 3، وبعدين هلف الشغل بتاعي كده وابتدي اشتغل على ظهر الشغل. هنا اشتغل فوق كل عمود عادي بلفه. شايفه ازاي؟ اهو بلف الخيط على الابره واشتغل عمود بلفه عادي، اسحب الخيط من لفتين، اسحب الخيط من لفتين، الف الخيط على الابره، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين، وهكذا. هكمل كل عمود فوقيه عمود عادي بلفه. تمام. الشكل ده كده. هنقفل بقى السطر ده ازاي؟ هقفل بغرزه منزلقه في السلسله رقم 3 من اول 3 سلاسل انا اعتبرتها عمود. هنا بسحب الخيط كده من هنا، وكمان من اللفه اللي على الابره. هعمل ايه دلوقتي؟ هرتفع 3 سلسله، 1 2 3، وهعتبرها عمود، وفوق كل عمود هبتدي اشتغل عمود برضه بلفه عادي خالص. شايفه ازاي؟ بلف الخيط على الابره كده، وفوق كل عمود هشتغل عمود، فوق كل عمود هشتغل عمود برضو على الظهر. يعني الشغل هيبقى ايه؟ زي ما اشتغلنا بالظبط السطر الاول اللي هو العواميد ده. تمام. الشغل ده هيبقى على الظهر عشان لما اقلبه كده يبقى وش الشغل مظبوط. تمام. طيب هكمل السطر التاني ده عواميد فوق كل عمود، وكمان هعمل سطرين بنفس الطريقه.
يعني هيبقى الاجمالي 4 1 2 وسطرين كمان، يعني 4 سطور عمود فوق كل عمود بدون اي زيادات او تناقص. ونرجع ان شاء الله نكمل. تمام كده اشتغلت 4 سطور، 1 2 3 4. تمام، وده الشكل معايا. هقفل بقى ازاي السطر الاخير بنفس الطريقه برضو. هقفل بغرزه منزلقه في السلسله رقم 3 اهي. هسحب الخيط من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره، وبعدين اعمل سلسله واسحب الخيط كده، ويبقى انا كده ايه، هقص بس الزياده كده، وهسيب جزء طبعا عشان انضفه ابره الكنفاه. يبقى كده فاضل لي بس ايه، ان انا اعمل كده وش العواميد الوجه قدام اهو، عشان لما هقلبها كده تبقى شكلها ايه مظبوط بالشكل ده. شايفه ازاي؟ بالشكل ده كده. طيب بس انا محتاجه قبل ما اقلب الجزء دوت، هنضف الخيط دوت، هلضمه كده في ابره كنفاه عشان برضو الجديد معانا. بنلضم الخيط كده في ابره كنفاه، وبين الغرز من الخلف ده كده هيبقى خلف الشغل طبعا، زي ما فهمتك ان احنا هنقلبه لقدام. ابتدي ادخل الخيط كده بين الغرز بشكل ما يبانش من الجهه التانية. كده انا بثبته كويس جدا، وكمان بخفيه عشان خاطر ما يفكش معايا مع الاستخدام كده. وممكن ارجع الجهه التانية كمان كده الشكل ده كده. والزياده طبعا هقصها. يبقى احنا كده ايه، ظبطنا الخيوط بتاعتنا اول باول. فاضل بقى اخر جزء في اللكلوك، هو الفستونه اللي انا بعملها هنا كده دي. في النهايه هحضر اللون اللي انا اشتغلت بيه قاعده، وارجع تاني معاكم نعمل الفستونه ان شاء الله. هبدا وهشتغل برضه، هشتغل بحيث الوجه يكون هنا لقدامي هنا. تمام، يعني مش همسك الشغل بتاعي كده واشتغل، لا، كده هيبقى الوجه برضه لجوه عشان ما اقلبه يبقى شكل الفستونه ظريف. هبدا هنا من الغرزه الاولى دي كده. تمام، هنا، واسحب اللون اللي انا عايزه اشتغل بيه كده. همسك الطرف الصغير كده بايدي، هرتفع السلسله هرتفع السلسله وابدا اعمل غرزه حشو في نفس المكان. في نفس المكان كده اسحب الخيط، هيبقى عندي لفتين على الابره، لف الخيط واطلعه من اللفتين كده. دي كده غرزه حشو. تمام. طيب هسيب غرزه مش هشتغل فيها حاجه. الغرزه دي كده مش هشتغل فيها حاجه. احنا بدأنا من هنا من فوق الثلاث سلاسل دول اللي انا بعتبرهم عمود، ارتفعنا السلسله وعملنا غرزه حشو. تمام. هسيب الغرزه اللي بعدها على طول، العمود اللي بعديها هنا هبتدي اشتغل 5 عمود. هشتغل 5 عواميد في نفس ايه الغرزه دي اهي. هنا 5 عمود، 1 2 3 4 5. 5 عمود. هسيب الغرزة دي مش هشتغل فيها حاجة. اللي بعدها هعمل غرزة حشو، وبعدين هسيب الغرزة دي مش هشتغل فيها حاجة، واللي بعدها هعمل 5 عمود. 1 2 3 4 5. وبعدين الغرزة اللي جاية دي مش هشتغل فوقيها حاجة، اللي بعدها هعمل غرزة حشو. الغرزة اللي جاية دي مش هشتغل فيها حاجة، واللي بعدها هعمل 5 عمود، وهكذا هشتغل السطر كله بالشكل ده. تمام. تمام كده انا وصلت لاخر السطر، اشتغلت 5 عمود، هيبقى غرزة مش هشتغل فيها حاجة، وهقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو انا كنت عاملاها اهيت. هسحب الخيط من هنا من غرزة الحشو دي، وكمان من اللفة اللي على الابرة كده. وبعدين هعمل سلسلة تثبيت للشغل بتاعي، واقص الخيط واسحبه كده لفوق، يبقى كده خلص معايا السطر الاخير بالشكل ده. شايفه ازاي؟ طيب بالنسبه للخيطين دول انا كده هلضمهم في بعض عشان بس يبقى ايه كده. وبرضو بإبرة الكنفاه ابتدي الضم كل خيط واخفيه تحت الشغل هنا. تمام. تمام كده. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا هتني بقى الجزء ده كده
بالشكل ده. شايفه شكله بقى جميل قد ايه. ولو حابه ان انت لو جزء يعني حابه تعملي رباط مثلا من هنا، الجزء اللي احنا قلبناه ده هنا كده، وتدككيه هنا كده، وتربطي اللكلوك. يعني لو المقاس مثلا ايه الطفل صغير شويه على اللكلوك ده، تمام، ممكن تعملي رباط زي ما قلت لك عباره عن سلسله، يعني عدد من السلاسل، وتدككيه هنا في الجزء ده كده، السطر اللي هو بتاع العواميد الاماميه والخلفيه الاخير، تدككيه وتربطي، فبالتالي هيبقى مظبوط من هنا على رجل ايه البيبي لو هو اصغر شويه من السن. لان زي ما قلت لك ان اللكلوك دوت اشتغلناه بعمود امامي عمود خلفي، وبيبقى الحقيقه مطاط جدا. يعني هو هيلبس لسن سنه او اكتر شويه كمان، من اول 3 شهور ممكن يلبس، من اول 3 شهور 4 شهور. وزي ما قلت لك لو واسع شويه هتعملي سلاسل وتبقي هنا بس كده بالرباط ده ايه تقفلي عليه. ولكن هو زي ما احنا شايفين كده بسيط وسهل جدا جدا وشكله جميل. اتمنى من ربنا ان شاء الله انه يكون الشرح بسيط وعجبكم ان شاء الله. طيب بالنسبه ده لو عايزاه انت يكون بناتي، يعني لو عايزه يكون بناتي مثلا، فعملنا فستونات هنا بحيث ان هي تبقى ماشيه بناتي تمام بالشكل ده كده. طيب لو حابه ان هو يكون ولادي مثلا، فممكن نستغنى عن الفستونات دي ونعمل ايه زي ما انا عامله هنا كده مثلا. انا هنا اشتغلت بدل الفستونات اللي انا عملتها دي، عملت كده ايه الحرف دوت اللي هو حشو عكسي. وبرضه هوريكي انا عملته ازاي عشان لو حابه تشتغلي اللكلوك ده لولد، اختاري لون ولادي وزينيه بالطريقه اللي انا هشرحها لك دلوقتي، هيبقى ولادي وهيبقى جميل جدا باذن الله. تابعي معايا وهنشوف ازاي هنعمل الحرف دوت. هنا انا اشتغلت اللكلوك بنفس الطريقه ونفس الاعداد بالظبط. ممكن تحسي ان هو مقاسه اكبر شويه من اللكلوك الاولاني. الخيط هنا بس نوعا ما سميك درجه صغيره عن الخيط ده. لو استخدمت خيط صغير هيطلع المقاس اصغر شويه، خيط سميك عن كده هيطلع المقاس اكبر من كده، وهكذا. طيب زي ما قلت لك لو حابه بقى ان انت تزيني الحرف بشكل تاني غير الفستونات عشان مثلا يمشي ولادي، هنعمل ايه؟ انا خلصت اللكلوك اهو زي ما شرحنا بالظبط، وهاجي برضو هنا كده بنفس الطريقة. ادي اخر غرزة اهي، تمام. هدخل هنا كده بالابرة واجيب الخيط اللي انا عايزة اشتغل بيه، هسحبه كده، وبرضو امسك الطرف الصغير كده من الخيط، هعمل سلسلة، تمام. ان شاء الله يكون واضح، اللون غامق شوية معلش. عملت سلسلة، هاجي عند الغرزة اللي قبلها دي على طول اهي هنا، وهدخل كده بالابرة بتاعتي واسحب الخيط منها وكمان من اللفه اللي على الابره كده، واعمل سلسله. هاجي عند الغرزه اللي قبلها وادخل كده بالابره، اسحب الخيط من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره واعمل سلسله، وهكذا. تاني الغرزه اللي قبلها اهي، شايفه ازاي بدخل بالابره كده، هسحب الخيط من هنا ومن اللفه كمان اللي على الابره، وبعدين اعمل سلسله، وهكذا. بمشي بشكل عكسي. ادي الغرزه اللي بعدها اهي، هدخل كده اسحب الخيط من هنا ومن اللفه دي كمان واعمل سلسله، وهكذا. كل غرزه هشتغل فيها غرزه حشو عكسيه بالشكل ده. الغرزه اللي قبلها على طول هسحب الخيط كده وكمان من اللفه دي واعمل سلسله، هيبقى شكله ظريف جدا وجميل الحقيقه جدا برضه بالشكل ده. الغرزه اللي قبلها اسحب الخيط من اللفتين واعمل سلسله. شايفه قد ايه شكلها جميل؟ طبعا انا شغلاها كده هنا اهو عشان هنقلب برضه الشغل كده، فيبقى شكلها ايه بالشكل ده كده. شايفه قد ايه شكلها جميل؟ ان شاء الله تعجبكم باذن الله. طيب انا هكمل السطر ده كله، وزي ما قلت لك لو حابه بقى قبل ما تقلبي الجزء ده كده تعملي مثلا رباط وتدككيه في الجزء ده كده، ويبقى هنا كده هيلم برضه الجزء ده كده ويبقى مقاسه مظبوط باذن الله. هكمل ونرجع نشوف الشكل النهائي باذن الله للكلوك. تمام كده انا خلصت اللكلوك. اتمنى من ربنا ان شاء الله ان يكون شكله عجبكم باذن الله. هو سهل وبسيط جدا جدا، وزي ما قلت لك ينفع لسن لغايه سنه او سنوي كمان. الغرزه دي جميله بتمط وبتلبس اي سن، واتمنى ان شاء الله ان هو يعجبكم. انا قلت لك ان انا عايزه اقول لك بعض الملاحظات على شغل اللكلوك عشان خاطر يطلع مظبوط معاكي. الحقيقه كتير بيقولوا لي يعني بنشتغل بنفس العدد اللي انت اشتغلتي بيه وبنفس الابره وبنفس الخيط بيطلع اللكلوك كبير قوي.
طيب اولا لازم، يعني انا كل ايد مختلفه عن الايد التانية. انا ايدي في الشغل الحقيقه الغرز بتبقى نوعا ما ضيقه مش واسعه. في حد بيشتغل ايده بتبقى واسعه في الشغل، يعني الغرزه بتبقى واسعه معاه، فبالتالي طبعا هيبقى اكبر. يعني حتى الايد في الشغل بتختلف، هتخلي المقاس مختلف. طب نحل الموضوع ده ازاي؟ لو انت بتشتغلي وايدك واسعه، يعني الغرز معاكي بتطلع واسعه في الشغل، استخدمي ابره صغيره شويه. يعني زي ما قلت لك انا هنا شغاله بابره 3، لا انت ممكن تشتغلي بابره اقل 2.5 مثلا. عشان في اللكاليك بالذات الغرز لازم تكون ضيقه عشان يكون متماسك زي ما احنا شايفين كده، يكون متماسك بدون اي، اهو متماسك اهو ظريف جدا. فالغرز لازم تكون ضيقه او ايه، مقفله على بعضها كده. فلو انت اصلا ايدك واسعه في الشغل استخدمي ابره اصغر من اللي انا اشتغلت بيها. ولو ايدك ضيقه زي ما انا، يعني ايدي نوعا ما مش واسعه قوي، خلاص ابره رقم 3 كويسه جدا. كمان نوعيه الخيط بتفرق، يعني انت لو تشتغلي بخيط ارفع من كده المقاس هيطلع صغير عن كده. آه لو اشتغلت بخيط سميك طبعا المقاس هيطلع كبير عن كده. عشان الحقيقه بيجيلي اسئله كتيره ان احنا اشتغلنا يا مدام سلوى بنفس الاعداد وبنفس الطريقه، طلع اللكلوك كبير قوي او طلع صغير. الحقيقه لكن صغير دي قليل لما بيتقال لي كده، هو بيتقال لي دايما انه بيطلع كبير. فلاحظي الملاحظات اللي انا بقولها لك دي، هيطلع ان شاء الله المقاس مظبوط بالنسبه لك. لو ايدك واسعه في الشغل استخدمي ابره اصغر شويه من اللي انا بستخدمها. لو ايدك مظبوطه تمام الابره هتكون مناسبه ان شاء الله. اتمنى من ربنا ان شاء الله يكون اللكلوك ده بسيط وسهل بالنسبه لكم. كمان هتسالوني ان شاء الله في التعليقات، هتقولي لي لو عايزين نكبر المقاس عن كده. لو حابه تكبري المقاس عن كده الحقيقه دي، يعني ده كده التناقص للسن ده. عايزه تشتغلي نفس الموديل ده ولكن يكون لسن اكبر، انا ان شاء الله هشرح لك ده في فيديو منفصل بحيث تقدري تعملي الموديل ده لاي مقاس انت عايزاه، لان التناقص هيختلف، الطريقه هتختلف، هتبقى مناسبه لاي عمر بعد كده. ولكن للسن ده هو دي طريقه التناقص اللي مناسبه للكلوك ده ان شاء الله. فباذن الله فيديو جديد باذن الله هنشتغل مع بعض اللكلوك ده لاي سن عشان يبقى الموضوع سهل وبسيط بالنسبه لك. اتمنى من ربنا ان شاء الله يكون شرح النهارده بسيط وعجبكم باذن الله، ودايما بحاول اقدم لكم حاجات جديده مفيده ان شاء الله تفيدكم وتعجبكم. شكرا، ونتقابل باذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.